لا لا. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم راح نلعب map جديد، okay؟ اليوم معي دحوم، فال map شوي صعب، شوي صعب، okay؟ انا شفت المقطع لكن ما شفته كامل، شوي صعب. الناس اللي قاعد يلعبون فيه دقروا، فنشوف كيف الحين نلعب، متى بنخلص، وكم لنا موت او شيء زي كذا. فبسم الله خلينا نجرب. اليوم معي دحوم، دحوم كل ما لعب معي ترى نخلص ال map، كل المابات خلصناها الا ال map ذاك اللي قسمناه جزئين. والله فما ما نبغى نخلص المقطع هذا وما نبغى نختم المقطع الا وانه مخلصين map. There is five different levels: green, red, blue, orange and purple. بدك تسوي skip ال level اذا ما قدرت. ما بنستخدمها هذه، ما بنستخدمها ابد. هي فخلينا نبدا نشوف كيف الوضع الحين. هنا الليفلات على طول يمين يا شوف. okay ها okay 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 okay، باقي شوي باقي شوي باقي شوي. ايوه هلا بالعيال. طيب وين اروح الحين؟ okay okay سويتها. اوه damn اصص. لا okay بعيد من جديد هذا. لا damn والله اني فنان يا ليد. لا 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 okay okay ما ادري كيف هذه. تكفى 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 stage، تكفى stage يا ساتر. انا مقع الحس. stage stage دحوم رجعك من البداية. ايه لان نفس المكان ترى. ايه يا شيخ خلاص كذا بس اوديك. اي بس اوديك خلاص. دخ راسك صح؟ والله دخ راسك، والله العظيم دخ راسك قبل شوي. okay اوه هذه احمر. let's go. ترى كل لون يدل على صعوبة، احش فيه مرة انت. ليش نزلني تحت؟ ليش؟ ما يخاف ربه ذا؟ لا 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 تروح مع السهم انقز. طيب كل شوي طيحني ما يمديني امشي. خمس ليفلات هو بس تريز. شوف خمس ليفلات نشوف. طيب انت الحين تمشي ما تنط صح؟ اي امشي. انا يمكن عشان نطيت. لا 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 احس مخي ذا ابواب صغيرة مرة. ليش قال لي يلف يمين وهو يلف يسار؟ شفت؟ والله الحس مخي. طيب انا سويت هذا لازم اكون مسرع يعني. اي وخر وخر. لا اسمع اسمع. لا اقول لك ما يمديك تمسرع، لازم تهدي. هذه مو بلازم تمسك اليسار مرة اللي قبلها، لا تمسك النص. لا صقعت في الباب. سويت انت؟ والله غبي والله غبي. مسوي لي قفط الوضع اني بهدي. سلوم طيرني فوق. ايه لانك ضغطت space. ما ضغطت شيء والله بس مشيت. طير امي فوق. تكفى. والله صعب، والله صعب النطه ذي. انا هديت السرعة شوي. yep yep اذا هديت السرعة افضل. جبتها جبتها. لا لازم تمسك اليمين او يسار بعدها. يا الله يا الله جلطة. جبتها جبتها كفو. والله زين انك قلت لي امسك يمين او يسار. لا مت بالفخ الاخير، الفخ الاخيرة ذي اقسم بالله. لا يقطع ام القهر. اي يا شيخ اي ابلع ابلع ابلع. وصلت؟ اي وصل. لا اوه كفو كفو انك بلكتني، كفو انك بلكتني. لا تروح بدون checkpoint. والله كفو انك بلكتني. طيب امسك يسار زي هنا هنا. طيب روح انقز متاخر. ما اعطاني ثلج. ايوه حلو. جبته صح؟ okay. لا كيف والله صعب اللي بعده. انقز بدري، اول ما تدخل انقز على طول يا سلوم. تكفى. سويتها صح؟ yep. طيب بعدين؟ انا اعطيك تعليمات. هلا بال checkpoint، ترى صدفت معي والله انها صدفت معي. قال لك الحين اتبع تعليماتك انت. خلاص انت وياك يلا. كفو. ركصه ركصه ركصه. اديله اديله اديله. واضح انه بننجلد بعد شوي. وش ذا؟ لا لا انت خذيت الثلج انا ما خذيته. طيب. لا تكفى، لا مو كذا، مو كذا. لا يسوون باركور. شوف ال parkour. What اصبر يا طيب. والله صعب اصبر. المشكلة حاطه يمين يسار يمين يسار، ما يمديك توزن ابدا يا طيب. اخفف. يوه والله سويت ورب الكعبة. نطيت نطيت نطيت. عمال اقوم اخوك يفصل عليك ما بيرفع الضغط، من كثر ما يرفع الضغط اخوي قام. اخوي قام من النوم صفقني. اقسم بالله الخامسة اذا رقيت فوقها يوديني يمين، ليه؟ ما في سكبات عندنا. يا زق. شايفك بس ابغاك توخر. والله صعب، اللي بيشوف ال map بيقول اوف ولا سهلة، ايش فيك كم واقفين عنده؟ قسم بالله انت تقول سهلة كذا شفتها، بس تعال جرب. كود ال map تحت يعني جرب، انجلط زينة. يلا خلينا نجرب نسوي حركة جديدة، نهدي السرعة. okay. ما اعطاني ثلج، ما اعطاني ثلج. yes yes يا شيخ. لا وشو؟ بلعت فخ. والله كلب، اقسم بالله انه كلب. لحظة لحظة، فهمني ايش صار؟ توصل اخر شيء هناك، حلو؟ طيب. في bouncer ات. طيب. يرقيك، المفروض انه يطيرك على checkpoint، طيرني على فخ. كله على فخ؟ كيف فوق؟ لا في فوق checkpoint بس طيحني على الفخ. اقول لك ال map easy، 5 level ات. كيف بلعنا؟ انا قلت لك easy ولا ما قلت لك easy؟ سويتها دحوم. يا رب. اي دحوم. والله كلب، والله انه كلب. ما مت ما مت. طيب. اي دار دار كملت. تخيل اسوي الثاني على طول. سويت الثاني على طول. سلوم. شلون؟ بمعجزه. تخيل ما اعطاني checkpoint. ليه ما اعطاك اياها طيب؟ من قوة النطة ما وصلت ال checkpoint، قدمت ال checkpoint. شوفني طالعني طالعني. شوف ال checkpoint هنا، حلو؟ انا طيرنا اياه قدام على طول في speed. عشان كذا اقول لك كلب وهديت ترى ال keyboard ال mouse. اوه اوه دحوم. لا فخ فخ. checkpoint. تكفى اخذتها. لا ضبني وفكني من الدنيا. ها ها سويتها يا. ليش checkpoint؟ ليه؟ طيحك تحت صح؟ اي طيحني تحت ثاني مرة. والله انه كلب. ليش طيح تحت؟ والله ليش؟ تكفى. okay خلينا نوزن الحين. بسم الله. حتى لو طحت الافخاخ تحرك. والله ما يمديني اروح اي مكان، ما يمديني. شوف اخر محاولة، ضبطت ما ضبطت عاد كيف. والله قلت اخر محاولة. الزبدة يا عيال انه جبتها 3 مرات، okay، بس كلها يطيحني في الفخ، ما ادري شلون. ف skip والله معليش، قعدت فيها فوق ربع ساعة. والله قعدت فيها فوق ربع ساعة، معليش. فوق انت اللي قاعد تقول لي يا اخوي سوي skip. ها المشكلة سويتها، هذا القهر. انا سويت 3 مرات، والله سويت 3 مرات، بس الفخوخ ما ادري ليش طيحني في الفخوخ. okay خلينا نسويها الحين. وش ذا؟ no speed boost this time. okay. اي انا شوف يوقفك هنا. ايه نزله شكلها. كذا شوف. okay. هوب. ايوه. هوب. وين نروح؟ وين يا مدير؟ والله باقي لي واحدة سلوم. اما والله العظيم استعجلت. هو عادي يمديك توقف تاخذ هذا وتسوي نفس البداية. easy سلوم. لا امزح مو easy. اصبر لي. خلينا نشوف وش اللي قدام. bouncer ات حلو. يا رب يدفني صح. هذه ارجع فيها بعدين اركض وانقص. لا لا لا. طب اخر واحدة اسمع، جرب خليك ضاغط على S، خليه يرجعك ورا. هذا اللي قاعد تسويه دحوم والله من اليوم. طيب انا الحين نفس النقطة، okay؟ ثلج. تكفى. هوش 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 هوش. اصبر اصبر اصبر، ما اقدر ما اقدر. لا يلا. لا توني مهوش الفخ. ادخل. اخيرا اخيرا. بغيت اروح الفخ على طول وما رسمت. الهرم ترى لازم تنقز اول شيء في الاولى، اخر شيء منها. okay sorry انت خلاص ما وقف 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 اللي بعدها. ها وقف. وين الثلج؟ ما ادري، في مكان فيه ثلج عندك. okay تحتي. اصبر اصبر اصبر، لا تدز. طل اول شيء شوف لانه في رقيه بعدين قدامك نزله ثانية. ركز. انا عند هذيك اللي فيها مسكه من ورا. الحين ادز وما نطل هذا. انت الحين نزله بعدين رقيه بعدين نزله ثانية صح؟ ايه. طيب متى نط؟ تنزل، اسمع، تنزل وتحاول انك ترقى شوي بعدين انقز قزقزه خفيفة، فهمت؟ وتنزل مع النزله الثانية. وين صعب. وتنازل هذه اخرها تنقز خلاص. المهم انك تحاول انك تنزل بهذيك النزله وتنقز، هذا اهم شيء. لا اعطيها نطه. بعدين نط من فوق، بعدين ما نط مبكر. okay بسم الله. الله عليك، الله عليك، اسطورة. You can do it، you can do it، you can do it. Easy، مو ب easy بس easy. اخيرا. ترى مرة سهلة بس يعني، بس انا مو سهلة. وش الفخوخ؟ شكلك ما اخذت ثلج صح؟ ولا خذيت. يا ليل انت تاخذ الثلج علي. كانك سويتها؟ دحوم what؟ لا تقول في تكمله. اخذت ال checkpoint. طيب. انا ان شاء الله اني خذيت. Yep اخذت. Okay الحمد لله خذيت. ايوه Easy سلوم، easy easy. شوف ال easy الحين. الحمد لله انك وقفتني. ايه قاعد افكر انا ايش دراك. اصبر خليني اشرح لك الحين. تو قاعد تسلك لي. لازم تنقز في النص. Okay بعدها تنقز، بعدها تنقز، بعدها تنقز، بعدها تنقز، بعدها تنقز، بعدها تنقز، وبعدها تنقز، وبعدها تنقز. ايه ايه وين وداني؟ وين؟ Good job. الله. ثواني دحين بجيب بنادول. مرة easy، ايش اللي صعب؟ مرة easy. اخر واحدة والله مرة easy. والله العظيم النقطتين اللي ورا بعض ترى كل شوي قلت فيها. Good job you beat Rainbow Slider. امني فكنا من الدنيا. امني فكنا من الدنيا. خلصنا كل شيء الحمد لله. فشوف what ليش ما اعطاني اصير لي build fight. ها؟ تبي شيء سلوم؟ وش السرعة ايه؟ وينك سلوم؟ تجيبني ها؟ ابلع راسي طار. طيب بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم، يا ريت ما تنسون زر ال like، اذا ما انت مشترك في القناة اشترك وفعل زر التنبيهات، وان شاء الله عجبكم مقطع. والله تعبنا في التصوير، ف يعني اقول لكم يعني كنت شوف تحت انشروا المقطع في المكان، انشروا المقطع في المكان، اشتركوا في القناة، قناة دحوم اذا ودكم تشتركون عند دحوم، ينزل مقاطع فورتنايت زي نظامي، فيعني وفي افضل من مقاطع يعني كيف تعزيز طيب بس هذا كان مقطع اليوم، يعطيكم العافية على المشاهدة، اشوفكم على خير، سلام.